السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ وصفة اليوم وصفة جميلة ولذيذة. هنعمل النهاردة ألذ وأحلى كيك في الخلاط. كيكة جميلة ومغذية ومش بتاخد معاكي وقت، هشة ولذيذة. هنضيف لها بعض المكونات اللي هتزود من قيمتها الغذائية. كل مكوناتها موجودة في كل بيت. ممكن كمان أولادك يعملوها معاكي وهيتبسطوا قوي لأنها سهلة وخطواتها بسيطة. هتنفع معاكي في الفطار مع كوباية شاي بلبن حلوة، أو في العشاء، أو ممكن كمان في الخروجات، وتاخديها معاكي في الرحلات. بتبقى مغذية وجميلة. هنعملها النهاردة بطريقة سهلة وبسيطة. بس لو أول مرة تشوفيني أتمنى إن انت تشتركي معايا بالقناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش اللايك والشير عشان ده بيشجعني إن أنا أقدر أكمل. يلا نبدأ بسم الله. استخدمت هنا 3 كوبايات دقيق منخول، واستخدمت نص كوباية زبدة وعليهم نص كوباية زيت، واستخدمت 4 بيضات بدرجة حرارة الغرفة، وممكن تكتفي ب3 لو حجمهم كبير. كوبايتين زبادي، كوباية ونص سكر، معلقة صغيرة من الخل ودي بتفرق جدا في لون الكيك يبقى أبيض وهش، معلقة كبيرة من البيكنج باودر أو 15 جرام، وفانيليا والكاكاو. وطبعا الدقيق عندي لازم يكون منخول، دي خطوة مهمة جدا عشان تخلي عندك الكيكة هشة وجميلة. المكونات كلها لازم تكون بدرجة حرارة الغرفة. هبدأ بإضافة البيض في الخلاط. هضيف البيض وهحط معاه السكر، وهضيف معاهم طبعا الفانيليا. انا هنا هضيف عندي كل المكونات الموجودة ما عدا المكونات الجافة، هتتضرب كلها في الخلاط كويس. مفيش داعي ان انتي تضربي الاول السكر والبيض والفانيليا لوحدهم، لا، هو هيتضرب كله مع بعضه. انا ضفت اهو السكر وضفت البيض وضفت الفانيليا، وهضيف الزبادي، وهضيف عليهم معلقة الخل. هنضربهم كويس، وهنبدأ بسرعة الأول منخفضة وبعد كده بزود السرعة. بيتضرب لمدة دقيقتين تقريبا. هنضرب كويس لحد لما نوصل القوام يبقى لونه أبيض وفاتح ويكون السكر داب تماما. بعد كده هجيب عندي كمية الدقيق وهضيف عليها البيكنج باودر وهقلبهم كويس مع بعض. وزي ما قلنا لازم الدقيق يكون منخول كويس. الخطوة دي بتفرق قوي ان الكيك يطلع معاكي هش وطري وجميل. هجيب عندي الخليط اللي انا عملته، اللي هو الزبادي والسكر والبيض والفانيليا، وهضيف عليه كمية الزبدة والزيت. انت ممكن لو ما عندكيش زبدة ممكن تكتفي بالزيت بس الزبدة او السمنة بتدي طراوة جميلة قوي للكيك. وهبتدي اضيف عليه الدقيق بالتدريج شوية بشوية. انا هنا قسمت الخليط او كمية الدقيق عندي على جزئين، بس انت ممكن تقسمي الدقيق عندك على اجزاء وتنزلي شوية بشوية. تقلبي كويس لحد ما لما يبقى مفيش اي تكتلات عندك، بهدوء وبالراحة. بقلب كويس قوي، وبعد كده هبتدي اضيف بقية كمية الدقيق اللي عندي. مقادير الكيكة دي مظبوطة، امشي على الخطوات هتطلع معاكي احلى كيكة هتعجبك وهتعمليها على طول. طبعا احنا خلاص واحنا بنجهز في الكيكة بيكون في الوقت ده مسخنة الفرن على درجة حرارة 180، لازم عندك الفرن يكون سخن. قلبتها كويس والمكونات كلها دابت مع بعض ما شاء الله. بصي القوام كريمي ولونه ابيض وفاتح وجميل، وكان ريحة الكيكة كده تحفة. انا هنا عملت خطوة من عندي، انت ممكن تعمليها كيكة سادة لو حابة، بس انا عندي ولادي بيحبوا الكاكاو، فخدت حوالي 6 معالق كبار من الخليط وضفت عليهم 1.5 معلقة من الكاكاو الغير محلى، وضفت عليهم 2 معلقة لبن علشان بس الكاكاو يقدر يدوب كويس مع الخليط. وهبتدي اضيف عندي الكيك. بس هنا جبت الصينية ودهنتها بالزبدة والزيت، وحطيت هنا عندي ورقة زبدة. لو انت ما عندكيش ورقة زبدة ممكن تجيبي دقيق وتغلفي بيه الصينية كويس، الجوانب بتاعتها حلو، وتغلفيها كلها كويس علشان عندك الكيك ما يلزقش. هجيب عندي الخليط اللي انا عملته بالكاكاو وهبتدي احطه بشكل عشوائي. هعمله زي الماربل كيك، يعني الخطوة دي الأطفال بيحبوها وبتدي طعم جميل وشكل حلو للكيك. وهمشي بس عليهم بالسكينة كده، يعني أشكال بسيطة، هيطلع معاكي شكله جميل وشكله حلو قوي. خلاص كده عندي الفرن سخن، هحط فيه الكيك على درجة حرارة 180، بتقعد معاكي حوالي 40 دقيقة في الرف اللي في النص. وطبعا بعد ما بيعدي الوقت بختبر درجة التسوية بتاعتها. ما شاء الله طلعت هشة وتحفة وريحتها في منتهى الجمال. لو عندك كمان ضيوف جولك وعايزة تقدمي حاجة شيك وطعمها جميل وحلو وما تاخدش معاكي وقت ممكن تعمليها. مقادير الوصفة دي مظبوطة جدا، جربيها هتلاقي نفسك بتعمليها كل يوم من سهولتها وجمالها، وولادك هيتبسطوا قوي وهم بيعملوها معاكي.
أتمنى يا رب الوصفة تكون عجبتكم، وإن شاء الله تجربوها وتقولوا لي رأيكم فيها إيه، وانتظروني إن شاء الله في وصفات تانية جديدة. شكرا ليكم.